حارة القبة الجزء الثالث الحلقة 35. فاطمة بتبكي وكتير مقهورة. إخلاص بتقول لأم العز بأنه هي كتير متضايقة ومقهورة، والله أعلم شو راح يعمل صياح بفطومة، بس مو ممكن يأذيها لأنه هي بتضل بنته يعني، وما لها ذنب بأي شي صار وما بتعرف شي أصلا. عزو بيقول لصالح بأنه الذهبات تبع أبوه هي عند عمته، بس ما فينه يسلمه إياها لحتى يرجع أبوه من السفر. أنور بيسأل عن موسم الحج وعن السفرة للحجاز، وبيقرر إنه هو وزهرة يروحوا على الحج. أما صالح فلساته عم يفكر بأبوه وعمه صياح، وممكن يكون قاتله. أب راشد بعصب كتير على برهوم وبيقلعه من البيت هو وسعاد. برهوم بياخد سعاد وبيستأجروا بيت برات هاد البيت. أم راشد بتخبر أبو راشد بأنه سعاد عطت كلمة صريحة وصيغتها يا، وأبو راشد بيقول شكله برهوم عم يضحك عليها ابن الحرام، والله يستر شو راح يصير لبعدين. يشترك.